بسم الله. قصيدة صاحب وجهين، قصيدة نقول فيها نعطيكم تعريف أن صاحب وجهين، هذا القول يدل أنه نظمناه. يا سامع في ذي الوصايا كون فطين، ما تكتب حتى نرانا جربناه، دايم مبني الخدع صاحب وجهين، ما يرحمنا ما يخافش من مولاه. كل آخر يعطيه قول على الآخرين، يتهمهم بالزور والبهتان معاه، بكلام الفتنة مضرة للحيين، يكشف سر الناس عنده ما خباه. الله. يجيك بصفات متمسك بالدين، يعطي لك رطب الحديث اللي ترضاه، ويجيك بصفات ظن وراه حنين، وقبالك يشكي بهم وزاد بكاه. ويجيك بصفة يدلك راي وزين، تحسب فيه الخير ياسر من ثقاه، من يفتح قلبه معاد الخداعين، يخسر كامل دنيته يهدم سكناه. يا حافظ يا حافظ. يقرك بكلام مثل السحارين، يا سامعني رد بالك فيما لقاه، راه يسجل كان كنتو جالسين، قول الناس نقلوا جابوا داه. يرفد من هذا ويديه الاخرين، يتاجر باقوالنا بيع وشراه، من الاصحاب تصيب عنده بالميتين، ويبدلهم في دقيقه جوعداه. تمثل عمله بعمل الشياطين، يفتن فينا يا احبابي ما شفناه. تمثل عمله بعمل الشياطين، يفتن فينا يا احبابي ما شفناه. يضحك لك ضحك الخدع فوق السنين، ويلوحك ديما البحر وعامق ماه، وانت يا ظنيته صادق وامين، والجميع اللي امنوا ذي بكلاه، ما فيه الثقه من اللي بدالين، يا كل امانه وخاين من وصاه. ما يتفكر خير ناس السباقين، وانتم ثاني ما تقولوا عالجناه. المنافق ما تأمن به خين ولا لا تقلط، تقول راني من قرباه، استحذر من اللي عرفناه بلونين، عنده وجه مقابلك واخر بقفاه. استحذر من اللي عرفناه بلونين، عنده وجه مقابلك واخر بقفاه، اتهرب من جهته لو صبت منين، وبعد منه ذي البلا يبليك بداه، مثل الدفله والحدج راهم مرين، ما استطعم ذوق منهم تستحلاه، كان صحبته من العباد اللي شينين، اللي جرب يعرف الشاعر معناه، من جرب ذوك الوجوه الكذابين يصدق هذا الكلام اللي قلناه. من جرب ذوك الوجوه الكذابين يصدق هذا الكلام اللي قلناه. بن عطية اللي ينظم المكارين، واكتب عنهم في كتابه من يقراه، واغفر لي يا خالقي وانت حنين، ولجميع اللي حب خيرك يتمناه، ونصلي ديما على سيد الثقلين، ونسلم عن خيرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك. بارك الله فيك بشير، بارك الله فيك وربي يحفظك ان شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى ان يطهر قلوبنا من الحسد والغل والرياء والنفاق يا رب العالمين. آمين.